أجيو نتعرفو على البروبوزيسيونن ميت أكوزاتيف. شوفوا، بعد حروف الجر دائما يأتي الأكوزاتيف، بمعنى دائما من بعد البروبوزيسيونن ميت أكوزاتيف مباشرة تيجي الأكوزاتيف. أجيو نتعرفو على هاد البروبوزيسيونن في اللغة الألمانية. الشرح ديال هاد البروبوزيسيونن بيس يعني حتى، وكتلعب في الحالة ديال تسايت الزمان، وفي الحالة ديال الأخت المكان. نشوفو في الحالة ديال الزمان مثلا بيس مورغان حتى الغد، بيس نيكست فوخ حتى الأسبوع القادم. نشوفو في الحالة ديال المكان بيس منشن إلى ميونخ. نشوفو البروبوزيسيون دوخش اللي هي عبر، كتلعب حتى هي في الأخت المكان، وفي الكروند يعني السبب أو السببية. نشوفو الأخت دوخش دي شطات عبر المدينة، السبب دوخش أينن أنفال من خلال حادث أو بسبب حادث. نشوفو البروبوزيسيون فور اللي كتعني لأجلي، كتلعب في التسيل، المعنى ديالو الهدف أو الغاية، وكتلعب في التصايت يعني الزمان. نشوفو الغاية مثلا فور دي طونتو للعامة، لأجل العامة، العامة زعما. نشوفو تصايت فور 2 wochen لأسبوعين. أجيو نشوفو هاد البروبوزيسيون جيجن اللي كتعني ضد، كتلعب في الأخت يعني المكان، وكتلعب في الماينونغ يعني الرأي أو الفكرة. نشوفو المكان جيجن ديم باوم ضد الشجرة، ولا في الماينونغ الرأي جيجن ديم بلان ضد الخطة. نشوفو البروبوزيسيون اون اللي كتعني بدوني، كتلعب في الأخت اون دفايزو بمعنى الطريقة أو لا مانيير. مثلا اون شيرم بدون مظلة، اون غروند بدون سبب، بلا سبب. نشوفو البروبوزيسيون اللي كتعني حول، كتلعب في الأخت في المكان، وفي التصايت الزمان. نشوفو الأخت دينتيش حول الطاولة، التصايت نوين أوغ عند الساعة 9. باش نفهمو مزيان هاد لي بروبوزيسيون كيفاش تيلعبو يعني في الجمل، غنشوفو هاد الفيلم هذا. عندنا هاد المشة هادي اللي سميتها لوسي، غادي تنقز عبر النافذة. لوسي شبخينكت دوخش داس فينستر، قفزت لوسي عبر النافذة. دائما من بعد البروبوزيسيون تيجي الأكوزاتيف، تنطبقو العملية ديال الأكوزاتيف داس فينستر. من بعد ما نقزات من الشرجم غتدخل الكوزينة وغتبقى تدور حول الطاولة. زيكيت دينتيش تمشي حول الطاولة. أم دينتيش دائما أكوزاتيف من بعد البروبوزيسيون. من بعد ما دارت على الطاولة غتحاول تسرق السمكة فوق الطاولة. لوسي شبخينكت جيجن دينتيش، لوسي تقفز على الطاولة يعني كونتر الطاولة باش تشفر هاديك السمكة. غتحاول تهرب بالسمكة، الصديق ديالي معجبوش الحال، غيبقى يجري موراها ويقول ليا زي موس عفوا اون دين فيش جيان. قال لي خاصها ما تهربش بالسمكة، اون دين فيش جيان. انا ما عجبنيش الحال، وجبت واحد السمكة عطيتها لوسي، قلت ليها دير فيش است فور ديش، دير فيش است فور ديش، هاد السمكة لك لأجلك.
اجيو نشوفو بعض التمارين ديال هاد بروبوزيسيون ميت اكوزاتيف. ارغين تسنزي دي اندونك. ضع النهاية الصحيحة في هاد الجمل هادو. دائما خاصنا نستحضرو الجدول ديال الاكوزاتيف، حيت هو اللي غنستعملو في هاد الحالة ديال بروبوزيسيون ميت اكوزاتيف. هادشي علاش سميتهم اكوزاتيف. دونك نشوفو هاد الجملة الأولى: باول arbeitet ohne ein Pause. دونك شنو هو الاندونك؟ دائما في الحالة ديال الاكوزاتيف عندنا باوز فيمينين. دونك eine Pause. باول arbeitet ohne eine Pause. باول تيخدم بدون استراحة. نشوفو هاد الجملة بي: دير هوند لوفت حول الشجرة. شنو هي البروبوزيسيون اللي غنستعملها في هاد الجملة؟ دير هوند الكلب يجري حول الشجرة. دين باوم، حيت باوم ماسكولين. اجيو نشوفو السي: لوفت جيجن شتول. يجري ضد الكرسي. شتول زعما كونتر، يجري كونتر الكرسي. لوفت جيجن. شنو هي النهاية ديال الارتيكل؟ الاكوزاتيف شتول ماسكولين. دونك لوفت جيجن دين شتول. اجيو نشوفو جملة دي: Das Geschenk ist für Großvater. هاد الكادو ist für من أجل الغروسفاتر. شنو هو الاندونك ديال لارتيكل؟ الحالة ديال الأم بيشتيمت هنايا. دونك غروسفاتر ماسكولين. دونك دين Das Geschenk ist für den Großvater. أجيو نشوفو جملة أو: بيتر geht durch Fußgängerzone. Fußgängerzone. Peter geht durch Fußgängerzone. شنو هو النهاية ديال هاد الارتيكل اللي غيجي في الاكوزاتيف مورا البروبوزيسيون ميت اكوزاتيف؟ هي دي بيتر جيت الفيرب جيهن، الجدر ديالو جيهن. بيتر جيت دوخش دي فوسغينغرتسون. بيتر يمشي عبر منطقة المشي، ديك البلاصة ديال لامارش بحال جمال بن ديك اللعيبات. اجيو نشوفو جملة اف: روبرت فيرت فيغ ein Woche nach Italien. شنو هي الاندونك ديال هاد الارتيكل اللي جا في الحالة ديال بيشتيمت، يعني نكرة من بعد بروبوزيسيون ميت اكوزاتيف اللي هي فيغ. eine حيتاش Woche فيمينين. روبرت فيرت الفيرب الجدر ديالو الأصل ديالو هو فاغن. روبرت فيرت فيغ eine Woche nach Italien إلى إيطاليا. أجيو نشوفو الجي: Wo ist der Schlüssel für Killer. كيلر هو القبو والكاب. Wo ist der Schlüssel. Schlüssel هي المفتاح. für شنو هي النهاية ديال هاد الارتيكل اللي جا في الحالة ديال بيشتيمت معرف من بعد بروبوزيسيون ميت اكوزاتيف اللي هي فيغ. Den wo ist
Der Schlüssel für den Killer. Den Killer حيتاش كيلر ماسكولين. نجو نشوفو التمرين التاني. إغجين تنزي أين بروبوزيسيون ميت أكوزاتيف. دابا غناخدو البروبوزيسيون هما اللي غنحطو يعني في الفراغ اللي عندنا في الجملة، العكس ديال التمرين الأول. خصنا نستحضرو بروبوزيسيون ميت أكوزاتيف اللي شفناهم، ونحاولو ندخلوهم في الجملة ونشوفو كيفاش تيلعبو الدور ديالهم في الجملة. نشوفو الجملة أ. دي Gäste sitzen طق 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 den Tisch und trinken Wein. Die Gäste sitzen الضيوف ولا الضيوف جالسون sitzen. proposition mit accusative هي sitzen حول den Tisch الطاولة und trinken Wein ويشربون الخمر. den Tisch جات في لاكوزاتيف حيت تيش ماسكولين. شوفوا الجملة بي. Der Mechaniker الميكانيكي muss den Wagen nächsten Freitag reparieren. Der Mechaniker الميكانيكي يجب عليه إصلاح السيارة حتى الجمعة القادمة. دونك قلنا هنا تنهضرو على النيكست فرايتاغ، دونك تنهضرو على الزمان. شنو هي البروبوزيسيون ميت اكوزاتيف اللي كتلعب في الزمان في هاد الحالة ديال هاد الجملة هادي. دونك bis der Mechaniker muss den Wagen bis nächsten Freitag reparieren. نجيو نشوفو السي. Sie sieht طق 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 das Mikroskop. يلاه sie sieht das Mikroskop يعني ينظر. شنو هي البروبوزيسيون ميت اكوزاتيف؟ durch. sie sieht durch das Mikroskop ينظر عبر الميكروسكوب. نجيو نشوفو الجملة دي. es ist kalt geh nicht طق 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 ياك raus. es ist kalt الجو بارد. geh nicht هذا الأمر متخرجش. ياك aus باينة متخرجش بدون جاكيطة لبرا. es ist kalt geh nicht ohne Jacke raus. راه بارد الحال متخرجش بلا الجاكيطة. شوفوا الجملة او. er will Rosen طق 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 die Freundin kaufen. شنو هي البروبوزيسيون في هاد الحالة هادي؟ هي für. er will Rosen für die Freundin kaufen. شوفوا الجملة اف. du kannst nicht طق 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 ein Geschenk zur Party gehen. du kannst nicht ohne ein Geschenk zur Party gehen. ما يمكنش تمشي بلا كادو للحفلة. du kannst nicht ohne مباشرة أكوزاتيف ein حيت Geschenk ماس نيوترون عفوا zur Party gehen. أجو نشوفو الجي. geh nachts nicht طق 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 dem Park das ist zu gefährlich. geh nachts nicht هذا الأمر ما تخرجش بالليل، ما تمشيش بالليل. durch den Park عبر المنتزه das ist zu gefährlich إنه خطير، زعما ما تمشيش في البارك بالليل حيت كاين الخطر. أجيو نشوفو الجملة أش. das ist eine schlechte Idee. هادي فكرة ممزياناش، فكرة سيئة. schlechte Idee. ich bin طق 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 die Idee. ich bin gegen die Idee. das ist
eine schlechte Idee ich bin gegen die Idee. هذه فكرة ممزياناش، أنا كونتر ديك الفكرة. أجيو نشوفو الجملة إي. ديغمان لاخت، الرجل يضحك. طق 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 طق. غروند. ديغمان لاخت. غروند. غروند هو السبب. ديجا سبب دير غروند ماسكولين. دونك ديغمان لاخت أون غروند. الرجل يضحك بدون سبب. إلى هنا تكمل هذا الدرس هذا. نتمنى تكونوا تستفدوا شي لعيبات. المهم خاصك تشوف الدرس اللي فات باش تضبط الأكوزاتيف، باش هذا يبان لك مزيان. دونك اسويفر.